السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير بصحة جيدة ان شاء الله. بحكم معايا في القناة تطبخ سميرة. اليوم البنات جبت لكم وصفه في 10 دقائق كتوجدوها اخر لحظة بدون اختمار بدون دلك، غير كتخلطوها كطيبوها كتجي رائعة البنات بدون فرن. كيجيو خفافين مقطنين غزالين البنات، كيجيو بحال sponge رائعين. كما قلت لكم كتوجدوهم اخر لحظة هكا ال goûter كيجيو غزالين. بقاو معايا شوفوا مقادير الطريقة ديال التحضير اللي سهلة جدا. نتمنى تشجعوني ب les likes وتبارطاجيو مع الاصدقاء والحباب على الفائدة. كنشكركم بزاف، جزاكم الله كل خير وفرجوا ممتعة. بسم الله ونبدا على بركة الله. بالنسبة للمقادير عندي كاس الا ربع ديال الياغورت طبيعي او الزبادي اللي كيكون بدون سكر، تقدروا ديروا حتى ديال ال vanille، ما يعادل 120 غرام. عندي ربع كاس ديال عصير برتقال ما يعادل 60 مليلتر، جوج معالق كبار ديال الزيت، جوج معالق كبار ممسوحين ديال السكر. عندي هنايا 6 غرام ديال خميره الحلوى او baking powder، قشور ديال البرتقال، قبصه ديال الملح، وعندي بيضة والدقيق الابيض او الفرينة اللي منخول على حسب الخليط. غنمشيو للطريقة اللي سهلة جدا. كنجيب واحد الاناء كندير فيه السكر، قبصه ديال الملح، وهاد القشور ديال البرتقال، نحركهم شوية مع السكر. غادي نضيف بيضة وكنخلط شوية حتى كيذوب مع داك السكر. غادي نضيف الزيت، جوج معالق كبار. وصفه ساهله وسريعة توجدوها اخر لحظة. غادي نضيف هاد الياغورت ونرجع نخلط. كنضيف هاد العصير ديال البرتقال، دابا كنبقى نضيف الدقيق شوية بشوية كنخلط. غنضيف هاد الخميره ديال الحلوى، صافي كنبقى نضيف الدقيق وكنخلط حتى كنتحصل على هذا القوام كيكون هكا كما كتشوفوا. انا خدا لي 230 غرام 220 غرام ديال الدقيق، نتوما على حسب النوعية ديال الدقيق خص القوام يكون هكذا كما كتشوفوا. نجيب حلواني وغادي نعمر فيه العجين. اللي عمرت العجين في جيب حلواني، دابا درت الزيت تسخن غادي نطيبهم مباشرة. صافي ملي كتسخن الزيت صافي كنبدا نضغط عليه هكذا وكنقطع هكا بالمقص الحجم نتوما اللي بغيتو، شي كبار ولا صغار. صافي كنسدهم هكا بطريقة راه ساهله. صافي ملي كيدخلوا في الزيت راه كيتقادوا راسهم كما كيبان لكم. كيجيو رائعين وساهلين، كوجدوهم اخر لحظة بدون اختمار. تخلطوهم تبداو طيبوهم، الاطفال كيحماقوا عليهم. النار الزيت ملي كتسخن مزيان كنقصوا شوية على النار، كنديروا شوية كتر متوسطه. ملي كيتحمروا صافي كنحيدوهم هكذا، كنسقطوهم بالزيت وكنحطوهم هكا على شي مصفات او شي شوكه. هما الفتائل ديالي ملي كملتهم صافي. عندي هنايا السكر، تقدروا ديروا غير السكر، انا غندير عليهم شوية ديال الفاني، كاين السمنة داك السكر. تقدروا ديروا عليهم الشوكولا من الفوق، كذوبوا الشوكولا كديروا عليهم هكذا، كيبقى لكم الاختيار. صافي كنفندوهم هكا في السكر. يجيو خفافين. هما البنات ملي كملتهم كيجيو رائعين، كيجيو غزالين. اللي بغات كمية كبيرة كتضاعف المقادير. كيجيو رائعين، كيجيو رطبين غزالين البنات، مقطنين كما شفتوا، ساهلين، كنوجدوهم اخر لحظه. شوفوا البنات كي كيجيو من داخل، كيجيو رائعين وما فيهمش الزيت لداخل. كما شفتوا راه ساهلين وكيجيو زوينين بزاف، هكا الاطفال كيحماقوا عليهم، كتوجدوهم اخر لحظه. مقادير بسيطة جدا، نتمنى تجربوهم ويعجبوا لكم، انا متاكدة غادي يعجبوا لكم. نتمنى تشجعوني ب les likes وتبارطاجيو مع الاصدقاء والحباب الفائده. كنشكركم بزاف، جزاكم الله عنا كل خير. حتى الفيديو اخر، وصفه جديده، والسلام عليكم، في رعاية الله.